باهي سيدي، شكرا لكم. هذه النقطة الإعلامية تعقدها وزارة التربية للإعلان عن نتائج الدورة الثانية، دورة المراقبة في البكالوريا، بكالوريا 2020. يهمنا مجددا أن نؤكد افتخارنا بأننا قدرنا على إنجاز الامتحانات الوطنية وآخرها امتحان البكالوريا في هذا الظرف الاستثنائي الغير عادي، في ظرف يعني اعتبرناه تحدي أن ننجز البكالوريا وأن نؤمن نهاية السنة الدراسية، يعني مقارنة بكثير من الدول ربما التي تفوقنا إمكانيات وتفوقنا قدرات وتفوقنا يعني بنية لوجستية ومادية ومالية، عجزت عن خوض هذا التحدي وخوض هذا الاختبار وتنازلت عنها وتخلت بصيغ أخرى. أيضا لا يفوتنا في وزارة التربية أو لا نفوت في وزارة التربية هذه المناسبة لشكر كل من ساهم في نجاح هذا التحدي وهذا الاستحقاق من أعضاء الأسرة التربوية الذين ثابروا وجاهدوا لتأمين نهاية السنة الدراسية والامتحانات الوطنية، ومن شركائنا الاجتماعيين الذين جمعتنا بهم شراكة حقيقية، يعني من أسلاك أو نقابات أسلاك العاملة في وزارة التربية، ويعني منظمات اجتماعية وطنيا وجهويا. وأيضا لابد من شكر الحقيقة الفريق الحكومي ومجموعة الوزارات التي تعاونت معنا لإنجاز هذا الاستحقاق. أذكر على سبيل المثال وزارة الصحة، وزارة الداخلية، وزارة الشؤون المحلية، يعني في الحقيقة كل الحكومة كانت معنا في إنجاز هذا الاستحقاق. طبعا تابعتم أنتم نتائج الدورة الأولى. الآن نمضي إلى سرد نتائج الدورة الثانية. أولا ما أؤكده لكم، طبعا هذه النتائج نتائج أولية، ولكن لن تكون النتائج النهائية في كل الحالات، يعني بالخبرة التي لدينا لن تكون مختلفة جوهريا عن هذه النتائج. طبعا ما نؤكده أولا أن دورة التدارك لهذه السنة حققت نتيجة أفضل ربما حتى مما توقعنا. يعني كنا نقدر وأشرنا إليكم في النقطة الإعلامية التي عقدناها في الدورة الرئيسية أننا نتوقع إضافة ربما ما يقارب ال 14,000 تلميذ كان تذكروا، فالحمد لله الإضافة كانت في حدود ال 18,000 تلميذ، وكانت النسبة يعني نسبة النجاح في دورة التدارك هي 44%. 44% هذه تقريبا لم نسجلها في دورة التدارك منذ سنة 2003 تقريبا. يعني التحسن النسبة هذا في الدورة الثانية لم نسجله تقريبا منذ 2003. السنة الفارطة مثلا كانت نسبة النجاح في الدورة الثانية 40%، 40.46. الآن كما قلت النسبة هي 44.06. بالنسبة للحصيلة العامة أو إحصاء نتائج الدورتين، طبعا تحسنت وارتفعت نسبة النجاح من 27.73 لتتذكروها، تحسنت تحسن ملحوظ لتصبح 42.11. إذن المحصلة العامة أن نسبة النجاح في البكالوريا هذه السنة هي 42.11، وهي نسبة أقل بقليل من السنة الفارطة، ولكنها أكثر من السنوات أو من السنتين يعني قبل الفارطة، 18 و19 بالضبط، 18 و17. هي أقل قليل من دورة 2019 ولكنها أفضل من دورة 2018 و2017. وطبعا أنتم سبق أن نحن قلنا لكم في النقطة الإعلامية اللي فاتت، قلنا لكم راهو عموما منظومتنا التربوية بالوضع اللي هي عليه في كل الحالات باش تكون في النسب هذه، معنا بين 40-45%. يعني الوضعيات الهيكلية اللي في منظومتنا التربوية، واللي طبعا امتحان البكالوريا فرصة لتشخيصها والانتباه لها، يخلينا عادة دائما نراوح في هذه المستويات.
طبعا إذا نحبوا تحسن نوعي، وهذا المطلوب طبعا في نتائجنا، لابد من إصلاحات جوهرية وهيكلية في منظومة التربية والتعليم. هذا تقريبا بالنسبة للنتائج. كما قلت عندنا بعض الملاحظات معناها خاصة بدورة المراقبة، نعاود نسجلها. دورة المراقبة 2020 تسجل أرفع نسبة نجاح للناجحين منذ سنة 2003. منذ سنة 2003 لم نبلغ يعني هذه النسبة في الدورة الثانية. النقطة الثانية، أكثر من 50% من المؤجلين في 3 شعب اللي هي الاقتصاد والتصرف والعلوم التجريبية والرياضة، أكثر من 50% منهم تمكنوا من النجاح في الدورة الثانية. أكثر من 50% في 3 شعب اللي كنت نحكي لها، في الاقتصاد والتصرف، في الرياضة، وفي العلوم التجريبية. الفارق بين نسبة النجاح في دورة المراقبة 2020 ونسب النجاح في بعض الدورات التدارك السابقة كما 2015 و2012 و2010 و2009 و2008 و2007 و2006 و2002 و99، الفارق بين هذه الدورة وهذه الدورات التي تلوتها بلغ تقريبا 10 نقاط في المئة. هذه بالنسبة لبعض الملاحظات الخاصة بدورة المراقبة. بعض الملاحظات الخاصة بالدورتين. نسبة النجاح العامة كما قلت في الدورتين هي 42.11%، وهي أرفع من نسبة النجاح العامة في الدورتين المسجلتين في 2018. 2018 كانت 41.72، وفي 2017 كانت 41.89، ولكنها قلت أيضا أقل من نسبة النجاح العامة المسجلة في دورة 2019 اللي بلغت 45%. واضحة النتائج؟ به. الملاحظة الثانية، أرفع نسبة سجلت في نسب النجاح كانت في شعبة الرياضة. 83.13%، ثم شعبة الرياضيات 61.98%، ثم شعبة الإعلامية اللي كانت 49.64%. هذه أعلى النسب في توزعها على شعب. أقل نسبة نجاح سجلت رغم التحسن الحاصل في الدورة الثانية كانت في شعبة الاقتصاد والتصرف. شعبة الاقتصاد والتصرف كانت نسبة النجاح 31.64%، وهي من أضعف، أو إذا ما قلتش أضعف نسبة نجاح تسجل في شعبة الاقتصاد خلال الدورات الأخيرة، يعني 2017 2018 2019. هذه طبعا بعض الاستخلاصات العامة في الدورتين. زاد كيف كما قلت لكم احنا البكالوريا فرصة لتشخيص المنظومة التربوية، وفرصة لتحديد مناطق الوهن ومناطق اللي فيها ثغرات، وأيضا فرصة لتصور الحلول. لكن احنا تو بما أننا نتحدثوا على الامتحانات زاد، أنا باش نعطيكم فكرة على التوجهات المستقبلية للوزارة فيما يخص الامتحانات. عندنا على الأقل توجهين أساسيين. عندنا توجه إعطاء الأولوية لعملية رقمنة منظومة الامتحانات الوطنية في مختلف مراحلها وأبعادها. متوجهين للرقمنة لأنها تضمن الحوكمة، لأنها تضمن الشفافية، لأنها تضمن الترشيد والتصرف. وطبعا كي نحكي على مختلف المراحل يعني ابتداء بالتسجيل في المناظرات الوطنية، وفي مرحلة إعداد المواضيع، أيضا في مرحلة طباعتها، أيضا في مرحلة إصلاح الاختبارات الكتابية، وأخيرا في مرحلة إصدار النتائج. كل هذه المراحل نحن نتوجه إلى رقمنتها، أو التوجه بالنسبة لنا هو رقمنتها رقمنة عصرية حقيقية بما يكفل حوكمتها وترشيد الموارد البشرية والمالية فيها. النقطة الثانية أيضا نتوجه من باب حماية وتحصين، تحصين بالصاد، تحصين الامتحانات الوطنية، إلى تشكيل لجنة تضم الوزارات والهياكل المعنية لوضع خطة وطنية تهدف إلى مزيد
من حماية منظومة الامتحانات الوطنية ضد أساليب الغش المعتمدة بالوسائل الإلكترونية. تعرف أنتم الوزارة بذلت جهد غير عادي، يعني كأن وزارة التربية تلقى نفسها في مواجهة يعني جرائم غش إلكتروني أقرب إلى ما كنا نعتقد أنه ينتمي للجوسة الإلكترونية وعالمها. جهد وزارة التربية أثمر يعني تصدي واضح لهذه العمليات، وضرب بقوة معناها على يد من حاول العبث بالامتحانات الوطنية والركون إلى حلول الغش والتواكل. لكن هذا الجهد لا يمكن أن يقتصر على دور وزارة التربية. نحن نسعى إلى أن تكون هناك لجنة وطنية فيها وزارة معنية، مثلا وزارة الداخلية، مثلا وزارة تكنولوجيا الاتصالات، لكي يعني نحسن امتحاناتنا الوطنية ونحافظ على مصداقيتها. وطبعا نحن نعمل وستعمل الوزارة على أن تكون مخرجات هذه اللجنة أو نتائج عمل هذه اللجنة جاهزة للتنفيذ خلال الدورة القادمة 2021. أخيرا، ستنطلق الآن أو ستنطلق بعد هذه الندوة الصحفية عملية يعني التعرف أو استقبال النتائج عبر الإرساليات القصيرة، لكن على أن يكون ذلك بشيء من التأخير. نعتقد ونرجح أن العملية في آخر مراحلها التقنية، وستكون في حدود 6 و7 مساء تقريبا سأمر. هذا تقريبا ما عندنا نقوله لكم. كما قلت مجددا احنا فرحانين. هذا ما يقولوا حساب الحقل وحساب البيدر. هذا حساب البيدر، يعني حصدت الناس والآن المحصول معناه هذا المحصول بالمقاييس وبالأوضاع اللي مرت بها بلادنا وبالأوضاع الهيكلية في منظومتنا التربوية. احنا فخورين بالنتيجة اللي تحققت. طبعا طموحنا ديما انها تكون أفضل، لكن كما قلت معنا ضمن الوضعية اللي عندنا ما نقولش هكا ليس بالإمكان أحسن مما كان، لكن ضمن الظروف اللي عشناها والوضعيات اللي عشناها والظرف الاستثنائي اللي تابعتوه معنا أنتم بكل إجراءات الوقاية، بكل بروتوكول الصحي، بكل التكلفة المالية والبشرية واللوجستية والبيداغوجية الثقيلة. احنا فخورين بما أنجزناه. نعتقد أن أدينا مهمتنا طبعا على الأقل في المرحلة هذه، وباش نواصلوا كوزارة تأدية مهمتنا في الاستحقاقات القادمة، وأهمها الاستحقاق اللي هو على أبواب العودة المدرسية اللي نستعدوا له الآن من كل الجوانب، يعني من حيث الموارد البشرية، من حيث البناءات والتجهيز، من حيث الإعداد التنظيمي والبيداغوجي والإداري. قاعدين يعني نستعدوا لهذا الاستحقاق الثقيل. كما قلت احنا فخورين بما أنجزنا، ونرجو أن نواصل العمل من أجل الإيفاء بالمهمة الموكولة إلينا وطنيا بالإشراف على الشأن التربوي كوزارة وتأدية هذه المهمة. ونرجو أن لا يقتصر دورنا على إدارة الاستحقاقات التي تبدو كأنها روتينية رغم ثقلها. أرجو أن تتوفر للوزارة في قادم الأيام ما يسمح لها فعلا بالتفرغ في النظر العميق في إصلاح المنظومة التربوية وإعادة تأهيلها لمواكبة مستجدات العصر، وإعادة تأهيلها لتكون قادرة على تلبية حاجيات المجتمع وحاجيات الأفراد وحاجيات البلد من تنشئة مواطنين قادرين على نفع أنفسهم ونفع مجموعتهم الوطنية. شكرا. هلال الشابة الاتحاد الرياضي المنستيري، لقاء الجولة الخامسة إياب من الرابطة المحترفة الأولى لكرة القدم، السبت 8 أوت على الساعة 5 مباشرة على الوطنية الأولى.